مرحبا بكم لزغفيا. في الفيديو هذا باش نحكي لكم على التحسينات اللي عملناهم على اللين والكود دو باريناج والتسجيل والتفعيل متاع رقم الهاتف اللي تسبق عملية التسجيل لتأكيد اشتراكه. بعد اون كليك سور جو نو سوي با ان روبو نعملوا الخانة المناسبة كيف العادة، الاسم واللقب، الناسيوناليتي، البيي ديكزارسيس، باش نحطوا الميل متاعنا، رقم بطاقة التعريف، puis on clique sur je ne suis pas un robot ومن بعد on clique sur s'inscrire باش يوصلنا ان ميل اللي من خلاله باش نأكدوا عملية التسجيل. التغيير صار في المرحلة هذه وين زدنا إجبارية إدخال رقم الهاتف الجوال، وهكا نجموا نتواصلوا مع المشترك الجديد متاعنا إذا استوجب الأمر. نذكروكم اللي رقم الهاتف هذا متاح من خلال واجهة مون إيكيب. بعد ما صارت عملية التسجيل بنجاح باش يوصلنا الميل دو بيانفونو كما قاعدين تشوفوا، واللي أضفنا ليه اسم المستخدم وكلمة العبور تذكيرا بالمعطيات اللازمة لتسجيل الدخول لفضاء الخاص. نمشي لآخر نقطة اللي عندها علاقة بتفعيل رقم هاتف المشترك. الواجهة هذه تخول لنا إما باش نقيدوا رقم الهاتف متاعنا أو نعملوا لا فاليداسيون متاعو باغ SMS. البوطون انغيجستري يسجل رقم الهاتف سان فاليداسيون كيما قاعدين تشوفوا، وهكا يولي رقم الهاتف يظهر قدامنا كيف ننزلوا على فاليدي مون نيميرو باش يجينا ان SMS على التليفون فيه كود دو فيريفيكاسيون. لازمنا نحطوه في الخانة هذه وهكا يكون رقم الهاتف متاعنا فيريفيي. نقطة أخرى مهمة، نجموا نفعلوا نيميرو دو تليفون ديريكتومون كيف ننزلوا على فاليدي مون نيميرو من غير ما نتعداو بالبوطون انغيجستري. للتذكير فإنه من الضروري لكل مشترك يكون رقم الهاتف متاعه مفعل على السيستم باش يتمتع بامتيازات الخدمات اللي توصلوا عبر الإرساليات القصيرة، ومن أهمها تمكين المشترك استرجاع كلمة العبور في صورة أن ننساها من خلال إرسال رمز التأكيد اللي يوصلوا على رقم الهاتف متاعه. عمل موفق للجميع. أغذية صحة لنا.